فيلمنا بيبدأ النهاردة مع قط جامد جدا اللي بيبقى اسمه بوس، وهو فعلا بيكون قط، لكنه قط خطير جدا، وكمان بيكون مطلوب القبض عليه. وبنشوف واحد نايم والقط بوس بيكون رايح علشان يسرقه، لكن الراجل بيصحى وبيبدأوا هما الاتنين يتخانقوا مع بعض ويحاربوا بعض بالسيف. وبنلاحظ ان القط بوس بيعرف يستخدم السيف كويس جدا، وبعدها بوس بيقدر انه يهرب منه. فساعتها بيروح للمدينة، وبيكون في المدينة مهرجان، وبيدخل بوس للبار، وكل الناس اول لما شافته كانت بتتريق عليه، لكن ساعتها القط بوس بيعرف يوقفهم عند حدهم كويس، وكمان بيقول لهم انه مش جاي علشان يعمل مشاكل، وخلى كل اللي موجودين يحترموا نفسهم معاه. وساعتها بنشوف 2 حرامية وبيبقى اسمهم جاك وجيل، وكمان بنعرف انهم سرقوا حبوب الفاصوليا من الكنيسة، والحبوب دي بتكبر بسرعة وكمان بتوصل لمدينة سحرية. فبيقرر بوس انه يروح ورا الحبوب السحرية دي، واللي بنعرفه ساعتها ان هو كان بيدور على الحبوب دي من زمان. وفي الناحية التانية بنروح للحرامية اللي سرقوا حبوب الفاصوليا، وبيكونوا قويين جدا، وكل الناس كانت بتخاف منهم جدا. وبيحاول جاك يتكلم مع جيل ويقنعها ان طالما هما لقوا الحبوب السحرية فيبطلوا اجرام خلاص، ويخلفوا ولد ويربوه ويعيشوا معاه زي اي اسرة عادية. وفي نفس الوقت ده بنشوف ان بوس قدر يوصل لهم، لكنه بيلاقي قط كمان، وبيكون القط ده منافس ليه وعايز ياخد الحبوب هو كمان. وطبعا بيفضلوا هما الاتنين يتخانقوا وبينزلوا تحت وبيفضلوا يطاردوا بعض لحد لما بيوصلوا المكان وبيكون مليان قطط كتيرة، وشكل كده ان الخناقة بينهم هتكون كبيرة. لكن فجأة القط كيتي بيفضل يرقص، وبص ما بيكونش فاهم ايه اللي بيحصل ده وايه اللي هو بيعمله. ففي قطة من اللي موجودين بتقول لبوس ان المنافسة النهاردة هتكون عن الرقص، وان هي ملهاش اي علاقة بالضرب خالص. فبدأ بوس ان هو يرقص هو كمان، وكيتي وهو بيرقص بيوقع اللبن بالغلط على جزمة بوس. فساعتها بوس بيتعصب جدا وبتبدأ الخناقة ما بينهم. وبعد ما الخناقة بتخلص بينهم بيطلع ان القط كيتي ده اصلا بنت. وبعد لما بيخلصوا بيمشي كل واحد فيهم، لكن بص وهو ماشي بيحس ان في حد بيراقبه، ولما بيبص وراه بيكتشف ساعتها ان الشخص اللي بيراقبه ده بيطلع بيضة، والبيضة دي بيكون اسمه هانتي. لكن البص ما بيكونش راضي يقف معاه ولا بيكون عايز يشوفه، وبنفهم كده انه كان عارف هانتي من زمان وانه خانه قبل كده. لكن كيتي بتتدخل في الوقت ده وبتعرفه ان هانتي معاها، وقالت له كمان ان هم عاملين خطة يقدروا من خلالها انهم يسرقوا الفاصوليا السحرية. لكن بص ساعتها بيرفض انه يشتغل معاهم وبيسيبهم وبيمشي، لكن بتروح وراه كيتي وبتبدأ ان هي تقنعه ان هو ينضم ليهم. وفعلا بيوافق بوس انه يشتغل معاهم، لكن بيكون عنده شرط، وهو ان هانتي ما يبقاش معاهم في الخطة. فبتسأله كيتي ليه، فبتطلب من بوس انه يحكي لها عن اللي حصل. فبيبدأ بوس يحكي لها وبيقول لها انه هو زمان وهو صغير كان عايش في ملجأ للأطفال، وهناك قابل هانتي، وساعتها هما الاتنين اتصاحبوا على بعض وبقوا صحاب. وان هانتي زمان كان ذكي جدا وكان بيعمل اختراعات كتيرة، وانه كمان كان بيدور على الفاصوليا السحرية دي من زمان، لان الفاصوليا دي هي اللي هتقدر توصله للمدينة السحرية اللي هيقابل هناك فيها الوزة الذهبية. فساعتها بيتفقوا هما الاتنين ان هما يدوروا على الفاصوليا السحرية سوا، وفعلا بيفضلوا سنين كتيرة جدا يدوروا عليها سوا، لكنهم ما بيلاقوش اي حاجة، والناس ما بقتش تحبهم خالص. وفي يوم من الايام كان في طور هايج وكان هيموت ام قائد المدينة، لكن بص بيقدر ان هو يلحقه قبل ما يموتها. فساعتها كل الناس بتحب بص جدا وبتعتبره من ابطال المدينة. اما بالنسبة لهانتي فكمل هو في طريق الشر والاجرام لحد ما اتحبس، وساعتها بص راحوا وطلعوا من السجن ونصحوا ان هو يبطل شغل الاجرام ده وانه يبطل يعمل مشاكل تاني. لكن هانتي بيفكروا بالحلم بتاعهم وانهم يلاقوا الفاصوليا السحرية،
لكن بص بيقوله خلاص كل الكلام ده طلع وهم وملهوش أي لازمة. فبيتضايق هانتي جدا من الكلام اللي بيقوله بص، وبيقرر انه يخدعه، وبيقوله انه محتاج يساعده علشان يهرب من ناس متضايق منهم فلوس. لكن بيكتشف بص ساعتها انه كان بيسرق فلوس. فساعتها بيجي امن المدينة كلهم بيشوفوا بص واقف معاه، فبيفتكروا انه هو حرامي. فساعتها هانتي بيهرب بسرعة، فبيضطر بص انه يهرب هو كمان. والحراس كلهم كانوا خلاص قربوا ان هما يقبضوا على بص. فبص ما بيلاقيش اي حل تاني قدامه غير ان هو يهرب، وبيسيب كل حاجة حلوة ورا ظهره علشان يقدر انه يثبت براءته من تاني. ولما خلص كل الحكاية بيلاقي ان كيتي نامت، لكن بيجي هانتي ويقطعهم وبيعتذرله على كل اللي حصل منه زمان. فبيقوله انهم لازم يرجعوا كرامتهم تاني قدام الناس، وفعلا بيوافق بص انه يشتغل معاهم. وفي الناحية التانية بنشوف جاك وجيل وبيكونوا وصلوا للصحراء، وبص وكيتي بيوصلوا لهم علشان يحاولوا انهم يسرقوا الفاصوليا منهم. لكن كان في شوية خنازير صغيرة في العربية وشافتهم وخلاص كانت هتكشف امرهم. فهانتي ساعتها بيتدخل بسرعة وبيجيلهم بالعربية بتاعته، وبيقدر انه ينقذ بص وكيتي في اخر لحظة، وبيطردوهم جاك وجيل. وبعد شوية من المطاردات بيقع بص وفريقه من فوق الجبل، لكن بنتفاجئ ان عربية هانتي بتقدر ان هي تطير، وبنعرف كمان ان هانتي هو اللي مخترعها. وساعتها بص كان قدر ان هو يسرق منهم الفاصوليا السحرية. ولما مشيوا بعيد عن المكان قعد بص يتكلم مع كيتي شوية، وكانت كيتي بتحكي له قصتها، وقالت له كيتي ان هي كانت عايشة عند ناس كويسين جدا، لكن في يوم من الايام قطعت الستاير، فالناس اللي كانت عايشة عندهم قصلها ضوافرها. فقررت ساعتها ان هي تهرب منهم وان هي مش هتعيش مع بني ادمين تاني. فبيحاول بص ساعتها انه يقنعها ان هي قطة كويسة وان هي تسيب طريق الاجرام ده خالص لانه مش لايق عليها. وبعد كده بنشوفهم وصلوا للمكان اللي هيزرعوا فيه الفاصوليا السحرية، وبيفضلوا يحفروا كلهم، واخيرا بيقدروا يزرعوا الفاصوليا السحرية في الارض. لكن فجأة بتحصل عاصفة كبيرة بعدها، وفعلا بتبدأ زرعة الفاصوليا تظهر وبتكبر كمان. وفي الأول كانت صغيرة جدا، لكن مرة واحدة كبرت خالص وأخدتهم معاها لحد فوق خالص عند السحاب. وساعتها بيشوفوا هناك القصر اللي بيكون فيه الوزة الذهبية، وبيطلعوا فوق سحابة وبيوصلوا للقصر أخيرا. لكنهم بيلاقوا هناك وحش كبير جدا بيحمي القصر من اي دخيل، فبيقدروا ساعتها انهم يستخبوا منه، ودخلوا القصر من غير ما اي حد ياخد باله منهم. ولما بيخشوا جوه بيلاقوا المكان كله مليان بيض كتير من الذهب، وبيشوفوا الوزة الذهبية وبياخدوها معاهم. لكن وهم خارجين من القصر بيجي الوحش اللي كان بره وبيفضل يطاردهم، لكن وهم بيهربوا منه كيتي بتكون هتقع في المية، لكن بص بيجي وبيلحقها على اخر لحظة، وبيقدروا ان هما الاتنين يخرجوا. وفعلا بينجحوا كلهم ان هما يخرجوا من القصر، وكمان بتكون معاهم الوزة الذهبية، وبيكونوا راجعين للأرض تاني. وفي الناحية التانية بنشوف جاك وجيل، وبيكونوا ساعتها شافوا الزرعة السحرية، فساعتها بيتحركوا بالعربية بتاعتهم على هناك بسرعة. وفي الناحية التانية عند بص وكيتي بنشوفهم بيحتفلوا كلهم علشان المهمة بتاعتهم نجحت، وبعد كده بيتعبوا من كتر الرقص وبيناموا. لكن بيوصل لهم ساعتها جاك وجيل، وبيضربوا ساعتها بص على دماغه فبيغمى عليه، وبيصحى بص تاني يوم وبيلاقي نفسه مرمي في الصحراء. فبيحاول ان هو يركز ويستوعب هو ايه اللي حصل، وبيرجع تاني للمدينة. واول لما بيرجع بص بيتفاجئ ان هانتي خانه تاني، وان كل ده طلع مسرحية وكان بيمثلها عليه، وانه اصلا شغال تبع جاك وجيل، وان الفترة اللي فاتت كلها هانتي كان بيراقب بص كويس جدا، وانه عمل كل الخطة دي علشان يرجعه تاني للمدينة ويتقبض عليه بسبب موضوع السرقة اللي هانتي ورطه فيها زمان. وكيتي ساعتها كانت شايفة كل ده ومتضايقة جدا وزعلانة على بص، وفعلا بياخدوا بص وبيدخلوه السجن. لكن بص وهو في السجن بيشوف ان معاه في الزنزانة راجل كبير،
فحكاله بص ساعتها على كل اللي حصل. فساعتها بيقوله الراجل ان الوحش اللي كان بيهاجمهم فوق تبقى ام الوزة اللي هم خطفوها من القصر، وان هي كده كده مش هتسيبهم وهتنزل وراهم للارض علشان ترجع بنتها تاني. وبعد شوية بنلاقي كيتي وهي جاية علشان تنقذ بوس وتطلعه من السجن، وفعلا بيقدروا ان هما يتخلصوا من الامن، وساعتها بيقدروا ان هما يخرجوا من السجن. وبعدها بص بيروح لهانتي وبيعرفوا ساعتها ان الوحش اللي كان بيطاردهم يبقى ام الوزة، وانه مش هيسيبهم وهتنزل للارض علشان تاخد الوزة بنتها. وبنعرف ان هانتي عارف كل الكلام ده وانه عايز يستدرج الوحش لحد لما يوصل للمدينة ويدمر المدينة كلها. فبيتكلم معاه بوس وبيحاول يقنعه انه ما يخليش انتقامه من المدينة يعمي قلبه وعقله عن كل حاجة، وانه ما يدمرش المدينة كلها لان المدينة مليانة ناس ابرياء. فبيقتنع هانتي بكلام بوس جدا، والوزة الكبيرة بتكون فعلا نزلت للأرض وبتبدأ تدور على بنتها. وفعلا هانتي وبوس خدوا الوزة الصغيرة علشان يستدرجوا الوزة الكبيرة مامتها برا المدينة خالص، لكن وهي بتعدي الجسر بتكسره وبيتعلقوا هما التلاتة في الجسر. فساعتها هانتي بيقرر انه يضحي بنفسه علشان ينقذ الوزة وكمان ما تتدمرش كل المدينة. وفعلا بيقع هانتي وبص ساعتها بيقدر انه ينقذ الوزة وبيرجعها لمامتها. ولما هانتي بيقع القشرة اللي عليه بتتكسر، وساعتها بنكتشف ان هانتي اصلا بيضة ذهبية من جواه. وساعتها بيتفاجئ بص من اللي شافه وبيرجع تاني بطل المدينة كلها لانه قدر انه ينقذ المدينة وما يخليش الوزة الكبيرة تدمر المدينة كلها. وبعد كده بتروح له كيتي وبيبدأوا هما الاتنين يرقصوا سوا، وكل الناس كانوا فرحانين بيهم جدا واقتنعوا ان هو فعلا بطل. وبكده نكون خلصنا فيلمنا النهاردة. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. باي باي.